نصب عليا واحد السيد، عيط لي في الطوموبيل، عيط لي بالتليفون ديالو، قال لي الطوموبيل بشحال؟ قلت له 700. قال لي مرحبا نجيو نشوفوها. شمن نهار؟ قال لي غدا نجيو نشوفوها. مني جا غدا ما جاش، قال لي راه عندي شي شغل، ولا عيط لي لا غدا عاود ما جاش عاود. قال لي نهار 3 ايام جا عندي، قال لي غنجيو نشوفوها مع 7 د العشية. قلت له مرحبا. مني جينا مع 7 د العشية ما جاش، قال لي با راه جا عيان ومسافر وهذه من السفر، دابا حنا بيت البوخالف، غدا مع 11 نجيو لعندك. مني جينا مع 11 ما جاش، مع 11 جا عندي مع 1:30، 1:45، جا مو وباباه، هزيتهم من المجمع الحسني بالطوموبيل ديالي، جاو حتى للدار شافوا الطوموبيل بشحال؟ قلت لهم 700. ديك 700 قال لي غنديوها ب7، قلت لهم لا 700، بقاو عليا 7، قلت لهم صافي الله يربح. قالوا لي ممكن نمشيو ندوزو la visite دابا، قلت لهم la visite ما تكونش دابا تيشدوا. قال له بابا خليها حتى الغدا، قال له ولدو واخا ان شاء الله حتى الغدا، ولا قال لي من الاحسن نجيبوا الراجل ونتكاتبوا وبلا la visite. قلت له واخا. مشينا عيطنا على السليف ديالي، مشينا لعندو، خرجتو من الشركة من المعمل، كتبنا تما، مشاو كلازاو، قالنا عندكم شي؟ قلت له كاينه بني مكاده. ديك بني مكاده قلت له عاد تجي الساعة فايته، قال لكم عندكم شي كود ديال الحساب ديالك؟ قالوا عندي. قالوا له دابا 2 3 الارب شدينا système. من شدينا ال système قال له شوف لي هاد الشيك هذا، شاف له داك الشيك قال له عامر مزيان معوض صافي. مشينا بحالنا. قلت له كاين واحد، قلت له اجي شكون اللي يشري الطوموبيل؟ قال لي ولادي هما اللي يشروا الطوموبيل. اي واحد كيتفرج في هذا الفيديو partage، واحد عنده اي واحد يتفرج في هذا الفيديو partage الغلم ديال الحولي، حيت vraiment هادشي. وانا بوليسي شابر تقعد، ولادي يشريوها ويعطيو لي نخدم فيها. قلت له مرحبا. قال لي حنا عندنا الجمال وعندنا كسيبه بزاف وعندنا الزيتون والزيت. المهم حنا تقنا فيهم، تمينا ماشيين بحالنا، قلنا حتى الغدا. قلنا المهم هاكا وها الشيك، ها الكرتونه خليوها عندكم اللي كتبنا، الوكالة داها. قلنا عطوني الطوموبيل منا سيمانه، الله يرحم الوالدين، انا تنزوق فيكم الله يرحم الوالدين، الا ما خل الطوموبيل من نعيط لكم منا سيمانه تجيو دوزوا معايا la visite. قلنا له مرحبا ما كاينش مشكل. قلنا ها الساروت واحد خليوه عندكم وعطيني واحد، دا واحد وخلى واحد. ايوا صافي تما مشى. دابا هاد خانه تينصب بالشيك ديالو، نصب علينا الخميس الجمعة مشينا لعندو. المهم مشينا لفاس البنكه ديالو، قالت لنا ما عنده حتى درهم هنايا، عنده 13 شيك نصبنا عليه. عيطت له الموظفة قالت له عندك واحد الشيك؟ قال لها اييه. قالت له 7 المليون فيه. قال لها واخا نخلصوا. قلت له فيه؟ قال لها اليوم نخلصوا. زق ما كاين والو. مشينا حتى للدار ديالهم وطاط الحاج ميسور، قلنا باباه ما تجيوش تدقوا عليا، الراجل راجل كو كان قصير نقدر نخلص عليه، ولكن هو ماشي قصير، عياو يجيو جدرميه وجدرميه جريت عليهم ما بقاوش يجيو لعندي. قلنا له صاحبي جينا بحالنا. جا خاه تما جا معانا، عيط له قال له واخا واعطي الناس ديالهم. قال له انا خلصتهم. قال له راه مشاو البنكه ما لقاوش. قال له لا في عشية دوزتها لهم. وحنا قلنا له الله يرحم الوالدين، ها الشيك ديالك، غير درنا الطوموبيل ديالنا بلا ما نلحقوا شي حاجة. قال لك لا والو، الطوموبيل ما تديوهاش. دابا شنو تعمل؟ تكتب معاك هما اكثر من 16 ديال الاشخاص العصابات، جوج على جوج الافراد. دابا تكتب معاك الشيك، غدا تمشي عند رئيس العصابة ديالو تقلب عليه البيع باش تحيد من النصب والاحتيال، زعما ما تبقاش عليه في اسمه هوايا. داك رئيس العصابة ثاني تيولي يكتب على مرا ديالو. ودابا مقسومين، كاينه في الصفرو وكاينه في فاس.